الإبرة زينة. الحمد لله على السلامة يا النوس. أبيض أو من جوا. خلاص خلها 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 خلها، لا تلمسها يا أنس. ينفخ عليها يحسب انها تبي تخف. أنس والله من أمس تعبان عشان نتروش وعلى طول راح عند مكيف. أنا قايل لك يا أنس لا تروح عند مكيف، قايل لك يضحك. مستانس أنت ها؟ مستانس إنك منسدح. خليني نسدح معك أنا وياك ننسدح. اصبر اصبر النوسي. شوف حبيبي النوسي، لا تخاف يا حبيبي، تخافي لا تخاف. لولا تقول أنس وينه أنس وينه، كنت في المستشفى نايم. ايش فيك؟ تبي لولو؟ تبي اجيب لولو؟ مشتاق اللولو، دائما هم ما شاء الله يشتاقون لبعض. حبيبي ان شاء الله اذا طلعنا من هنا نروح محل الالعاب، اشري لك هدية. خلاص؟ بس انتبه انت اذا جاك الدكتور ولا شيء لا تقول لا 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 لا، خلاص؟ خلاص حبيبي. ان شاء الله اذا طلعت ابى اجيب لك هدية. خلاص؟ اجيب لك هدية هات محل الالعاب، روح ان شاء الله اوديك وتشريها انت. زين؟ ساعة بنتين. ايش رايك؟ حلوة؟ دعواتكم للأنوس حبيب قلبي. أنس شوي شوي أنت، مو بتشيل الإبرة على طول. شوف يحتري المحلول يخلص، يقول الموية مو براضي يخلص. نعم ايش رايك أنس؟ تبيني تجيب؟ ما يخلص الموية. لا يخلص يا حبيبي، ما عليك أنت، هو ترى شيء بسيط بس باقي. شوف أنت خلصت ترى من البداية كله ما شاء الله في دمك. تبي تاكل هذه بعد؟ تبي تمرض حبيبي؟ لا والله الله يهديك أنت، مشاكس بالمرة. يو تبي موية يا أنس؟ تبي موية؟ لا. خلاص يلا ها. تبي شيء؟ تبي عصير؟ تبي فشار؟ تبي بسكوت؟ تبي شيء؟ صدق النوس تبي شيء؟ لا. حبيبي خلاص انت بس اطلع ان شاء الله واجيب لك احلى هدية. خلاص اجيب ولولو اكيد نجيب لها. ما شاء الله عليك ما تنسى لولو والله حبيبي. وش يا انس؟ يا ربي يخلص. يقول يا ربي خلص المويه. يا حبيبي خلاص ما عليك ما عليك، شو انت شوي ان شاء الله تطلع. يا حبيبي انت شوفوا كيف ننسدح. جدا. تعطيني دم؟ ان شاء الله ما احتاجك ولا تحتاجني. ابي اكله. تبي تاكله؟ عشان يرجع المويه علي. لا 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 انس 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 لو تاكله يجيبون مويه ثاني مره ويحطونها فيك. لا الا انتبه. ايه خليك رجال. شوف لو انا ما خفت اقول عادي. ابعد. تبي تعضني؟ يلا هو مشتهي العض خلينا نشوف. اي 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 انس انس. جوعان انت انس. شوفوا وش جبت الانوس، شوفوا كيف انس مستانس على فشار البطل. حلو فشار البطل. خلص المويه مالك. مستانس انت؟ شوفوا مستانس عشان اقضي المحلول. يلا الحين اروح انادي لك الدكتوره ولا ممرضه تشيل لك عنك الابره. زين؟ ليش؟ عشان خلاص خلص انا المحلول. يلا نادها. اروح اناديها. يلا نادها. مبسوط مبسوط انا استانس. شوفوا ماشي. يلا. اليوم رايحين محل الالعاب. الحمد لله ابشركم انس طلع من المستشفى ورايحين المحل الالعاب. هذا محل الالعاب. ها انس. شوف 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 الولد. وخر عن انس، انس تعبان. انس وين ساعة بنتن؟ تعرف وين انت؟ هنا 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 هنا. هذه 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 ساعة بنتن. هذه ولا هذه؟ اختار. انا اليوم مدلعك يا حبيبي انس. في ساعة فوق بس نفس هذه، نفس هذه. يلا اختار بسرعة بسرعة يا أنس. ها شوف هذه. مبسوط. يلا يا حبيبي. ها وش تبي؟ والله يا هو احتار بين الساعات. تبي هذه ولا هذه ولا هذه؟ ها أنس. يلا، ولا تبي النمر هذا أنس؟ هذا خليه ياكلك. ها حبيبي يدور ساعة غريبة شكله. يلا نوس، يلا حبيبي. شوف اللبس هذا شكله بجيب اللولو، والله حتى البنت تشبه لولو. شوف لبس ميني ماوس. اوه انا ستطيح يا حبيبي. دقيقة، في هنا بعد، في هنا انس، هنا بعد. شوف يلا يا انس، ترى خلاص ما شريك ساعة بنتين اذا ما شريت بسرعة. اخيرا قرر. طيب تبي تجيب اللولو لعبة ولا لا؟ ايش تبي تجيب لها؟ بجيب لها، شوفوا هذا عبقرينو. بجيب لها. لا هذا ما يصلح لها والله، ما ادري شلون. لا هذا ما يصلح. تبي تجيب لها، جيب لها هذه، ايش رايك؟ ترى اللولو تحب الاشياء زي كذا. خلاص امسكها، امسك امسك حقت لولو. يلا شيلها، امسكها. اي انت صح، انت تعبان. يلا انا اشيلها. يلا مشينا، يلا مشينا حبيبي. شوفوا للحين محتار. تبي تغير الساعة؟ تبي تشتري ساعة غيرها؟ ها؟ يلا عادي اشتري. يلا محتار والله يا هو. عاد صدق الساعات نفس الشيء، تشوفون؟ شوفوا الساعة هذه، شوفوا الساعة هذه، هي نفسها. هنا لا تختلف، فوق نفسها. أنس هذه مثل هذه، شوف هذه مثل هذه، وهذه مثل هذه. اوه أنس شوف هذه حلوة، تبي تاخذها؟ باخذ ساعتين. تاخذ ساعتين؟ يلا اليوم ندلعك. يلا مشينا خلاص، ساعتين ساعتين، أهم شيء يخلص. ها أنس؟ اوه لا تكسرها يا أنس. تصدقون اني ودي اجيب الدب هذا التوتو، خليه يصارع توتو. كبير. اي والله كبير مرة. انا جايب اللولو هدية. لا تعلمها انت، على طول يعلمها. امسكي لولو، دقيقة دقيقة لولو. عروسة هذه. ما هي عروسة؟ عروسة. شوفوا شوفوا هديتها حلوة، حلوة لولو هديتك. شوفي تشوف تعدد الاشياء. هاتيها خلاص، اعطيني اياها. لا لا حقتي حقتي خلاص، حقت لولو. وانت تورينا ساعاتك، خلينا نشوف ساعاتك حبيبي. وش اشوف؟ اوه جيتار. ايه جيتار. شوفوا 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 ساعة انس، هذه اللي متحيرة يا شوفيها. وشوفوا ساعة انس الثانية عشانها مريضة اليوم مدلعينه. كرسي. اوه كرسي وتسريحة. ايه وتسريحة. مبسوطة لولو. ها؟ كذا كذا. وش هو؟ مرجيحة. ايه مرجيحة. نسيت اسمها. انا استحمس معها. هذا الدم. ايه هذا دم، تشوفين جينا من المستشفى. تشوفين حرام. دمان. شفتي انس؟ خلاص انس الحين انا اغيرها لك زين؟ يعورني. يعورك؟ خلاص حبيبي. بابا بابا تسريحة. تسريحة ودولاب وكل شيء صح؟ دولاب. شكرا حبيبتي. الى هنا وصلنا لنهاية ال vlog، اتمنى ال vlog اعجبكم، ولا تنسون ال like والاشتراك. تفعيل جرس التنبيه، ومع السلامة. شكرا. عفوا. تدنا.